ورنا كبسحي جوغري كمرقاف كمسوار جوغري فوتن مدحاني تحزالك مزيني أخو جوغرنا كنوحن كبزهن تخينو دما مجمريا نزيوم كنوقدو ملنا مالتيو سلام تيرسعخي سلام كميكنهم أنا سلام إكزابير المسكن بوغنكم سلام كتليو تسفاي قبر كمتي لمود نعيز تغمني نعخاتكم تقامي زخاني حزالك مزيني أخو أو كومنتون تحتاني نوركن حواتي لحتى خن مملاسي مزيني أخو حجي كسامت الرشاخ السمعة دما إمسانا كن مالتي حانت معالتي اندحرت تتغيمكن لو تخعني بحانت معالتي تري كل جيزي كبيتنا زيت أوفيهم صعدا شورتي جنجول كافتي صعدا شورتي لتوسنا خنوسدينا أربعة جيراني أخو كولا أون توسخالو تخيلايخن جنجول مسقروتو تتقومو مالتيو اندحر قروتو زي متشكن كتلعلو تخيلايخن جين مسقروتو توانا تقومو جين مسقروتو كخن كلا إيو مالتيو زيتي كسرحة خلخن ولا تقروتو العلو كم زي كسرحة خلخن جين مسقروتو قورو مالتيو اندحر زي متشكن جين كتلعلو تخيلايخن حاد برجقو ماي جيرة أعسيرين يهو كم زجير خاني ينسان لهم مالتيو مهنيات تدقق لو جقرنا خياتي محزاب خي شجران نمبر من متتقم يولي مالتي حجي كم زجيرة ودين يهو لو زي كعني زيتي زيتون وهي كعني يويرا زيتي لالنا نصوعه نسخاتكن للكن زيت تقورا لتخيلايخن بلولا تسقين زيت زيتون ويكعا يويرا زيت تلكن قورالو مالتيو اندحر زيولكن جين قديتا يكونن تتقمالو زيتي تقورالو تخيلايخن مالتي ناي جوغرهن تتقمالو عين زيت تقورالو تخيلايخن نشتن جانا نيو ايو صعدا شورت اللو سلزوانه نشتن جانا نيو ايو مالت افتي جانا زلو جانا يولي افتي جانا زلو خانيو يجين كافور فارجين زي حشنا وين كاني كم محخخ زي حشنا بالولد مالتيو حنت جيزي جيرنا مقلقال مالتيو لو زي اجير حجي نو جوغري خقورة ايه مالتي كاميرا خقمتو لأيه حجي نو جوغري نو غور خريكني مالتيو مجمريا نجر كنقورة زلنا قرو جوغرنا صوري كخونلو جوغرنا كبزحين كنوحن تدلينايو قرو جوغرنا صوري كخونلو بدحري جوغرنا كبزحين كنوحن زلو مالتيو اندحر كاوزياتهم نصح زي كونا جين بفصم تعمر جوغرنا خنوحن كبزحين يخيل مالتيو لاونت فرفر زيونا حخخ زلنا تخينو جوغرنا منم ايبزحي منم كعني اي نوحي مالتيو انترفي كوحد مالتي كما جيرو انتي الكنان حجل ابند عم اسلازس حينا نحكوينا كنمشط خلخان كنمشط خلنا خاني بطعمي يزرقف مالتيو ازيا زي طعم كنات الليخن بطعمي عدلنياتاتخن زي اندحر طعم كناجين كما يندحر طعم كناجين بطعمي اخفت مالتي خخ بطعمي بقى صحي كم صحي زي لخاف نجار يلي مالتيو جوغرنا خاني بطعمي اللي جوغرنا خاني بطعمي حما بطعمي إلى وحدو بطعمي إلى حصورة مالتيو فرفر كعني كاو يوم زفتورو حجو فرفر صحي بطعم سلازة صحي انهم تعنتو زول كخن سلين حكو بقو مسرت كعني تم سعادو زلوي وزو نساتهم كعني فرفر يوم مالتيو اللي جوغرنا خاني بطعمي حماات يوم مالتيو كنوحي يخل كبزحي يخل مالتيو سهو لا يكون جوغرخن كل جيزين كم زي سريحن كتقورا لكن مالتيو حد جيزي ولا بقى مكل خال مالتيو صحي خيمة سكن فرفر كيمة سخن كل جيزي حمزي تقامل لكن مالتيو مرقف جوغري كم مرقف جوغر زخاف نقري يلن مالتيو نا كل جيزي كم زكير كن سريحن تتغما ايه ولكن كرات حاتي
በተለይ ፎርፋር ዘለክና ዘሳሕክን ጨጉርክን ዋላ እድሜ ምጥቃምክን ከዓ ኣብ ጎግል ከይድክን ዋላ ራእያ ናዚ መስረጃ ኣብ ጎግል ከይድክን ኣብ ዩቲዩብ ውን ራእዮ ማለት እዩ ብሓኻይን ብዶክተር ተሰሪሐሎ ማለት እዩ ሕፅር ዘብሎ ኣለኹ ብሓፂር መንገዲ ኸሪአክን ስለዝደለኹ እየ ምእንታን ከይነውሐክን ትምድዮ እና ከምዚ ዝበለ ሰሪሕና ላው ጫፍ ዘይኮነሲ ላው ቆርበት ኢና ብደንብ ጌርና መሳጅ ላገርና ንገብረሉ ማለት እዩ ጅንጅብል ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ማለት እዩ ዘይቲ ክሰርሐሉ ትኽእል ኣይኽን ብዘይቲ ሰሪሐልክን ኣለኹ ብዘይቲ ሰሪሕን ጥቀማ ትኽእል ኣይኽን ከምዚ ዝበለ እንድሕር ጻዕዳ ሽጉርቲ ጨናፈሪሕን ከዓኒ ሎሚንና ጅንጅብል ክልቲኦም ብቻ ተሰርሖም ትኽእል ኣይኽን ማለት እዩ እንድሕር ጨና ተሰከፋ ገለት ኮይንክን ክልቲኦም ጨና ይብሎም ይድሕና እዩ ሎሚን ከዓ ሓንቲ ትፈልጦ ጨና እዩ ጅንጅብልና ሎሚን ትገብራሉ ትኽእል ኣይኽን ሎሚን ውን ልፎረፎር ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ብሓኻይም ውን ብዙሕ ግዜ ይንገረና እዩ ማለት እዩ ጅንጅብል ከዓኒ ጨጉርና ከዓኒ ብጣዕሚ ይዘንውሖ ካብ ፎረፋር ካብ ምርጋፍ ጨጉር ከዓኒ ብጣዕሚ እዩ ጽቡቕ ልገብሮ ማለት እዩ ብጣዕሚ ዝከላኸለልና ብጣዕሚ ከዓኒ ጨጉርና ዘንውሕና ካብ ምርጋፍ ከዓኒ ይከላኸለልና ማለት እዩ እጂ ወዲየኝ ይኹ ሓንቲ ኩሉ ግዜ ንገብርካኒ መጠረሻ ማሳጅ ንገብረልና ለኾነ ይኹን ዓይነት ተጠቂምክን መጠረሻ ማሳጅ ጎራሉ ዘይቲ ሰሪሕን ዲዩ አቮካዶ ሰሪሕን ዲዩ ካሮት ሰሪሕን ዲዩ መጠረሻ ከዓኒ ማሳጅ ጎራሉ ምክንያቱ እቲ ዘይወጽሖ ጨጉርና ብደንብ ገይሩ ማሳጅ ክንገብር ከለና ብደንብ ገይሩ ስለዝወጽሖ ማለት እዩ ጨጉርና ከዓኒ ብደንብ ገይሩ ይጥቀምሎ አውዚክ መልሰክን ከሎ ከዓኒ ጅንጅብልና ጻዕዳ ሽጉርቲ ሕይልወሉ ስለዝኾነ ሰዓታት ኣይትጽንሐ እዚ ጌርክን ሰዓታት ወይን ከዓኒ 2 ሰዓታት ኣይትጽንሐ እንታይ ዳ ካብ 20 ደቂቃ ለታሕቲ ጽንሐ ማለት እዩ ምክንያቱ ሕይልወሉ ስለዝኾኑ ከይበልዐክን ማለት እዩ በተለይ ዕር ይዝሕኸክና ፎርፋር ከዓኒ ብዙሕ ዘለክን ስለዝበልዐክን بدن بجيركن سلاتحكو قوسل خيفترالكن أو قروتكن مالتي لو أخذ حيالالكن سي موليس خعني كي يبلكن كاب 10 دقيقة لتحتي أصبيكن اسمعني كاب 10 دقيقة لتحتي كاب العقبة تسنحها مالتي تن بزح لحخاكنا بزحي فرفر زلكن يزلكن له اندحر نصح تخوني ጨጉርህን ምንም ጸገም ይውሊ አይበልዐክኒ ሕጃነ ንጹህ ስለዝኾነ አይበልዐን ለይ ማለት እዩ እንት ዝለክን ለኹ ለሐኸክና በዝሕ ለሐኸክና ፈረፋር ዘለክን ተኾይን ግን ከይበልዐክን ካውኻኒ ከይሐኸክን ቆስለ ከይፈጥረልክን ብማልየ ማለት እዩ ማንቲ ተስተይ እዚኣት መስል ኔራ ተፈትዮም ላይክ እና ሰብስክራይብ ጎር ክሳብ ሓድሽ ትሕዝቶ ዝመጸኩም ሰላም ኩኑ